السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. درت واحد الجولة راني في ميركادونا وغادي نوريكم les produits cosmétiques والصوالح اللي جابوا جدد. Voilà, bon, كيما هاد la trousse، شوفوا كي شابه. Voilà, je pense دير 6 اورو 50، نظن دير 6 اورو 50. كان كيما هاك تحتانيه تاني كتشوفوا، كان les trousses كيما هاك سنوبي، كان كيما هاك 4 اورو 50. غادي نوري لكم جيت عليه les parfums. Voilà. Voilà, كان des packs. Voilà, غادي نديرها لكم جولة خفيفة ان شاء الله، ومن بعد هنا يعيطوا له لوتي. Voilà, تاع 15 اورو في je pense un sac et le parfum. Voilà, المهم نبدا منا بصح معليش. Bon, كاين سواغي هادو avec maman، كان امور. كاين attraction هادو entre 8 et 7 euros. Esta 7. Sí. Y esta 8. 8. Vale. شفتي هما يتغيطوا هنايا العنبر 14 اورو العنبر، وغير صغير. انا ماشي ما نبغيش بزاف العنبر، ما انا les parfums، انا نبغي les parfums floraux، ما نبغيش بزاف هاد الصوالح. Rose nudée هادو 9 اورو. Voilà, et puis كاين Chanson d'eau، كاين بزاف. انا كنت نشريها هذه ديال 10 اورو، 10 اورو pack ولا لوتي كيما يقولوا هما لوتي. تشوفوا مليحة. Éclat Shine 12 اورو. Voilà, Woman Secret ثاني مش عارفه شحال دير هذه، دير وقيله 16 اورو، ها هي 16 اورو 95. نوريكم غير vite vite، نوريكم الفوق. ايه هادو normalement اللي نبدا بيهم 9 اورو، 9 اورو، هنايا 12 اورو. Voilà, 12 اورو. كاين Suprême، كاين Éclat، هذا باين جديد، هذا مازال ما شفته. Voilà, My Soul. Voilà, 12 اورو. Voilà, ايه هادي voilà هادي مليحة شابه. Bon, هادو les parfums تاع hommes. La prochaine fois ان شاء الله lundi ندير لكم la vidéo. La prochaine fois ما تنساوش شجعوني و les j'aime باش au moins تكون عندكم فكرة. هذا هو الهدف تاعي، باش يكون عندكم فكرة على les prix. Voilà, la prochaine fois نوري لكم les prix تاع les parfums تاع les hommes ان شاء الله، عندكم à peu près فكرة ان شاء الله. Voilà, ونوريكم les imitations de parfums راهم كاينه هنايا. La prochaine fois نقول لكم باش ما نغلطش، غادي نزيد نشوف ونقول لكم. هيا la prochaine fois ما تنساوش les j'aime اذا بغيتو و partager تاني la vidéo. Voilà.